الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بينشر صور منفذ الهجوم اللي تم النهاردة في أمريكا في محاولة لاغتيال دونالد ترامب، زي ما بيقولوا مطلق النار على قاعة الاحتفالات اللي كان موجود فيها دونالد ترامب وكبار رجال الدولة الأمريكية. ترامب نشر صورة المنفذ وقال إنه ذئب منفرد، وقال إن التحقيقات الأولية بتقول إن هو منفرد وإن ده عمل فردي وملوش علاقة بإيران، وإن إيران مش ورا الهجوم ده. اللي ما يعرفش إيه اللي حصل في أمريكا، الدنيا مقلوبة حرفيا في الولايات المتحدة الأمريكية. كل وسائل الإعلام سواء الأمريكية والعالمية ما بتتكلمش غير عن محاولة اغتيال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب، واللي الفيديوهات منتشرة وبكثافة على مواقع التواصل الاجتماعي ومن كل الزوايا. وبيظهر في أحد الفيديوهات ترامب وهو قاعد على الكرسي، وإن رجال الأمن وهم بيحاولوا إن هم يخرجوه من القاعة فلت من إيديهم، وقع على الأرض وشالوه كلهم وخدوه وخرجوا بيه من القاعة. وكمان ظهرت ميلانيا ترامب أول ما سمعت صوت طلقات الرصاص والأطباق اللي هي بتقع وبتتكسر وصوت عالي، طبعا صوت رجال الأمن لما المشتبه بيه اللي هو منفذ عملية محاولة الاغتيال أطلق النار على الحرس خارج القاعة. هم سمعوا طلقات الرصاص، وهم طبعا الحرس بدلوه بطلقات رصاص، فكان في عدد من طلقات الرصاص المتتالية اللي ورا بعضها. الناس اللي كانت موجودة قالت انه في حدود من 5 ل 8 طلقات رصاص هم سمعوها. طبعا الناس حصل لها حالة من الفزع والرعب. ميلانيا ترامب سابت ترامب ونزلت تحت الترابيزة، وترامب كان نايم على نفسه وتفاجئ ان في حاجة او في حركة. الستات اللي كانوا جنبه نزلوا تحت الترابيزة، طبعا هو جثة وضخم كبير ما يقدرش ينزل، وكمان مش هيقدر ينزل على ركبه ولا المكان هياخده. ايه اللي حصل؟ رجال الخدمة السرية اللي هم رجال الامن الحرس الخاص بترامب حاوطوه من كل ناحية، والقاعة اتقلبت ويلا كله ينزل راسه تحت الترابيزة، كله ينزل تحت الترابيزة. واخدوا بقى نائب الرئيس واخدوا وزير الدفاع واخدوا الناس المهمة وخرجوهم من القاعة. وزي ما قلت لكم ان ترامب فلت من ايديهم ووقع على ركبه وعلى وشه على الارض، وبعد كده شالوه وقاموا خارجين بيه. الموضوع ده تم في هيلتون واشنطن، وهو فندق كبير. كان احتفال ترامب كان عامل عشاء لمراسلي البيت الأبيض، وحضر ترامب للقاعة هو وميلانيا وكبار رجال الدولة ومساعديه. ودخل ترامب وقعد على الترابيزة الأولانية المقابلة لكل الحضور في القاعة، والجو كان جميل وكل حاجة حلوة. وفجأة سمعوا صوت طلقات الرصاص. أنا شفت الفيديو اللي هو كاميرات المراقبة كانت مصوراه لحظة هجوم اللي هو المشتبه فيه. الراجل بصراحة الأمن قدام القاعة بتاعت الفندق وعلى بيبان الفندق، فجأة ظهر واحد ماسك سلاح آلي وبيجري بسرعة بسرعة، وقام ضارب رصاصة كده على فرد أمن من اللي واقفين وجري. طبعا في عدد كبير جدا من رجال الأمن كانوا موجودين في الوقت ده، كلهم طلعوا الأسلحة بتاعتهم وحوطوه من كل ناحية، وتم إلقاء القبض عليه. وطبعا قلعوه هدومه، يعني قلعوه ملط ونيموه على الأرض. وبعد كده تم اعتقاله. وبعد كده لما الأمور هديت أخدوا ترامب في العربيات بتاعتهم وطلعوا بيه على البيت الأبيض. ترامب يقول لهم إيه، طب نكمل نرجع لما الدنيا هديت نرجع نكمل العشاء. قالوا لا ما ينفعش. طلع بقى بعد كده وعمل مؤتمر صحفي من البيت الابيض وقال يا جماعه دي فرصه لينا ان احنا نكون كلنا على قلب رجل واحد وما نتفرقش. ويا ريت دي مش اول محاوله اغتيال ليا، دي تكررت محاولات الاغتيال والحمد لله ان هي فاشله. وهو ولد فاشل وهو من كاليفورنيا، والامن بيفتش بيته دلوقتي وهو تحت السيطره والامور تحت السيطره، وانا بخير وزوجتي بخير والدنيا كلها بخير. في الحقيقه انا ما شفتش ان الموضوع يستاهل كل البروباجندا اللي حصلت دي. ايه واحد ماسك سلاح آلي وضرب رصاصه كده، انا ما شفتهاش حتى اصابت فرد الامن، لان فرد الامن اللي المشتبه بيه ضرب عليه النار جري وراه وطلع سلاحه علشان يثبته ويثبتوه كلهم قدام الكاميرات. انا ما شفتش حد اتصاب ولا حاجه. يعني ايه بقى ضربه نار وهم اطلقوا شويه نار في الهواء علشان يقولوا
ان دي محاولة اغتيال، علشان طبعا شعبية ترامب انخفضت لمستويات كبيرة جدا، وفي انتخابات التجديد النصفي اللي هتبقى موجودة عندهم في البرلمان بتاعهم او في مجلس الشيوخ بتاعهم. فطبعا دي مهمة، وشعبيته انخفضت، وبيقولوا ان هو هيخسر هو وحزبه في كل انتخابات هيدخلوها. فحب ان هو يعمل الحركة دي، لان الحركة دي محاولة الاغتيال الفاشلة جابت معاه في انتخابات الرئاسة لما حصلت له محاولة اغتيال، وقالوا ان في حد اطلق الرصاص، والرصاصة يعني الايه عدت من جنب ودنه، وبقى ايه في دم كده، اثار دم على ودنه، وخدوه لدرجة ان ايلون ماسك ما كانش بيدعمه، وقال ايه انا دلوقتي هدعم ترامب بكل قوة، هدعم دونالد ترامب يكون رئيس للولايات المتحدة الامريكية. وبالفعل جابت معاه الحركة دي ونجح في الانتخابات. طبعا هو شعبيته دلوقتي في الصفر، والمظاهرات بتعم الولايات المتحدة كلها، كلهم رافضين لسياسات ترامب وسياسة الحرب، وبيقولوا انه اسوأ رئيس جه في تاريخ الولايات المتحدة الامريكية. ولا فاشلة وخايبة كده لمحاولة اغتيال، ولا في محاولة اغتيال ولا نيلة، واحد كده ضرب رصاصة في الهواء زي لهبل، وهو مأجور وشغل مخابرات علشان يكسب تعاطف الناس، والفيديوهات منتشرة واليوتيوب بيسمح بيها ومفيش اي مشاكل. يعني ايه الكلام ده؟ ايه الكلام ده؟ هم عايزين كده، كل ده علشان يدعم ترامب، وكده قبل اللي هي انتخابات التجديد النصفي شعبيته تزيد والناس تتعاطف معاه، ويكسب بقى هو الحزب بتاعه، ويمكن يرشح نفسه بقى مرة تالتة ويكسب فيها كمان، الله أعلم.